Assalamu alaikum. Suratul An'am, ayat number 111. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا كل شيء फिर से पढ़ें وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن شياطين الإنس والجن يوحي फिर से पढ़ें وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا
زخرف القول غرورا. زخرف القول غرورا. फिर से पढ़ें, यूही से और पेश को सही से अदा करें. يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة. फिर से ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. من ربك بالحق. من ربك بالحق. بالحق. فلا تكونن من الممترين. فلا تكونن من الممترين. फिर से فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
بالمهتدين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه फिर से وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين إن ربك هو أعلم بالمعتدين وذروا ظاهر الإثم وباطنه وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون وإن أطعتموهم إنكم لمشركون إنكم لمشركون أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به
يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها أكابر مجرميها ليمكروا فيها أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى आयत नहीं है, फिर से पढ़ें. वइदा وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى फिर से وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله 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 مثل ما أوتي رسل الله مثل ما أوتي رسل الله الله أعلم حيث يجعل رسالته الله أعلم حيث يجعل رسالته حيث يجعل رسالته سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون وعذاب شديد بما كانوا يمكرون فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام ومن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام أن يهديه يشرح صدره أن يهديه يشرح صدره फिर से फरमाई ومن
ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما फिर से गौर से सुने देखकर ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء كأنما يصعد في السماء يصعد फिर से كأنما يصعد नहीं है يصعد जी फिर से كأنما फिर से يصعد في السماء كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون وهذا صراط ربك مستقيما وهذا फिर से قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.